الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. واغفر خطاياه بالماء والثلج والبرد. اللهم اغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد. اللهم أبدله دارا خيرا من داره. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. وعظه من فتنة القبر ومن عذاب النار. وعظه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم إن عبدك محمد إبراهيم في ذمتك وفي حبل جوارك وأنت أهل الوفاء والحق. جئنا شفاء فاغفر له. جئنا شفاء فاغفر له. اللهم إن عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك فولى الدنيا خلف ظهره وأصبح فقيرا مسكينا محتاجا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه وأنت غني عن عذابه. جئنا شفاء فاغفر له. جئنا شفاء فاغفر له.
اللهم أن عبدك وابن عبدك في ذمتك وفي حبل جوارك، وأنت أهل الوفاء والحق، جئنا شفاء فاغفر له. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، وألحقه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اغفر له مغفرة ظاهرة وباطنة. اللهم اغفر له مغفرة ظاهرة وباطنة. اللهم حاسبه حسابا يسيرا. اللهم حاسبه حسابا يسيرا وكن به رؤوفا رحيما. اللهم أن عبدك قد خلقته وأنت هديته للإسلام، وأنت قبضت روحه، وأنت أعلم بسره وعلانيته. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفر له فإنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم برد مضجعه. اللهم نور قبره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم ألحق بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا وله يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وله يا أكرم الأكرمين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.